Express FM تزيد في القيمة. حسب المعطيات المتوفرة، حسب الرزنامات اللي شفتها اللي مقدمينها مختلف الكتل والمشروع اللي باش نقدموه في الجلسة العامة إن شاء الله أول ما ننهيو تنقيح النظام الداخلي، تتراوح ما بين أواخر شهر أكتوبر وأواخر شهر نوفمبر، ولكن بشرط، والشروط راهي هذه مهمة. شنو هي الشروط؟ الشروط قبل كل شيء تسريع النسق نتاع العمل، التقليل من الغيابات، والشرطين المهم الأكثر أهمية إنه الأحزاب السياسية تتوافق على نقاط الاختلاف في الدستور، وخاصة منها المتعلقة بالنظام السياسي، لأنه إذا توافقنا وقتها نتقدموا بسرعة أكثر. ثم لا ننسى أيضا الشرط الآخر الأهم، إنه ما نوقفوش أشغال المجلس، وما نعطلوش الجلسات، وما نقاطعوهاش، وما نغيبوش على خاطر الأحداث الخارجية أيا كانت. إذا كان هنا الالتزام بهذوما الأشياء كلها تمت، فأنا نرى حسب ما شفت الرزنامات اللي تعطت لنا من مختلف الكتل أنه هكذا تقريبا مشروعنا اللي باش نقدموه للجلسة العامة يكون من نهاية شهر أكتوبر إلى نهاية شهر نوفمبر 2023.